مساء الورد او يا صباح الفل زي ما بتشوفوني في اي توقيت. ازيكم عاملين ايه النهارده؟ هنعمل مع بعض وصفة حلوة. هي مش اكل حلو، لا هو حاجة يعني تقليدية وكل البيوت بتعملها. متنسيش اللايك بتاعك الحلو وتصلي على الرسول والاشتراك بتاعك الجميل عشان يوصلك كل جديد. يلا نجيب بقى ايه. كم 3 أدي 4 يجي 5 حبات طماطم كده. حطيهم بقى في الخلاط او في الكبة. انزلي عليهم ببصلاية كبيرة. اظن انت شفتوا البطاطس قلتوا هتعمل ايه. معظم اللي عندي يعني اكيد عارفين الوصفة بتاعتي. ننزل بقى بالبصلاية نقطعها كده، وقرن شطة متقطع نصين، هو قرن واحد بس انا حطيت يعني قطعته 2 يعني، و5 فصوص توم. هننزل بقى يا ست الكل قولي نص كوباية مية كفاية. هو هتطلع تقيلة مش خفيفة. نص كوباية مية. بصي انزلي بقى بنص كوباية المية. حطي بقى في الخلاط، اضربي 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 لحد ما تجيبي اخرها. رقصي الطماطم. ايوه. بصي هي بتلف معاكي بسهولة عشان شوية المية اللي احنا حطيناهم مش هيأثروا عليكي في حاجة خالص، صدقيني. متنسيش تصلي على الرسول واللايك بتاعك الحلو ودعوة حلوة منك عشان نكمل في الفيديوهات. انا بشكر كل الناس اللي بتتابعني والله، يعني كتر خيركم ان انتوا بتتفرجوا عليا، بجد مبسوطة بيكم قوي. واحنا جمعنا عيلة حلوة، عيلة صغيرة بس يعني انا مبسوطة بيها بصراحة. جبنا بقى ايه، صينية بقى او حلة او زي ما تحبي. انزلي بقى كده قولي معايا. نزلنا بشفشق الطماطم اللي احنا حطينا فيه كل حاجة. عايزة تعمليها في الكبة اعمليها، عايزة تعمليها في الخلاط اعمليها، مفيش حاجة هتقف قدامك. انا هنا تقريبا مش عارفة كنت بكلم مهيد ابني حاجة زي كده. لو سرحت منكم كده عارف ان انا بتكلم او بقول حاجة. انزلي بقى بنص معلقة سكر عشان بس ايه الحرقان بتاع الصلصة. ده لسه المفاجأة جاية، لسه هقول لكم هنعمل ايه لسه. انزلي بقى ب7 بهارات، هما كانوا اخر شوية عندي، لسه هعمل تاني وهقول لكم انا بعملها ازاي. شوية فلفل اسود، تعوجة ايدي وانا بحط. سنة كزبرة بسيطة قوي. دي كانت بابريكا شوية برضو. رشة توم برضو بسيطة. اسمه كمون. ايوه. جيت بقى حطيت ورقتين لورا، وحدتين حبهان، وحدة قرنفل بس. الوصفة دي هتعجبك قوي قوي قوي، صدقيني مش هتندمي. انا ليا وصفات كتير بصراحة ان كل شوية بغير، بس لما في حاجة بتعجبني مرة بفضل ثابتة عليها فترة. حبيت بس اطول معاكم الفيديو يعني الفيديوهات الجاية اظن ان انا اطولها معاكم، لان معظم اللي بيقولوا لي طولي في الفيديو شوية. احنا بنحب نسمع كلامك بجد والله. انا اللي مبسوطة قوي ان انتوا بتسمعوني بتتفرجوا عليا. شوية ملح بقى. خلاص قلبي بقى كل ده في بعضه. ممكن تحطي شوية زيت بس انا هقولك انا هعمل ايه في الاخر. انا بس بعد ما قلبت كده وظبطت الملح بتاعه لقيته محتاج ملح تاني فهحط عادي مفيش اي مشكلة. ليه بقى ما حطيتش في حلة بتاع طبق وقلبت كل ده؟ لا سهلت على نفسي بقى. انا كده كده عايزه اعرف الصلصه والحاجه اللي انا حطيتها هتوصل لفين، فمش مشكله يعني. قلب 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 قلب. هتقولي لي هي دي بس البطاطس اللي انت هتحطيها؟ اقولك احنا ما بنحبش البطاطس كتير بصراحه.
فممكن بقى تحطي 2. انا حاطه 2 صغيرين يعني، ممكن تبقى واحده كبيره. نزلت بقى يا ستي كده، قلت ماشي الخلاط بقى اللي مضايقني ده. نزلت بقى ايه بنص فرخه اللي هي الورك والصدر. قسمت الصدر 2 عشان كان كبير، عايزه ما ياخدش سوا مني يعني. انا كده كده انا هغطيه بالورق الحراري بس. قلت خلاص اقطعه يعني عشان اسهل على نفسي، عشان يبقى حتى التتبيله كلها تطلع حلوه فيه. هنا بقى حطيت بقى تحت الجلد، وانا اصلا مفتحاه من الجناب وبحبها تبقى مشرحه مشرحه كده. بصي ما سبتش حته إلا لما حطيت فيها. بجد الطعم حلو قوي قوي قوي. عامه يا جماعه انا بعمل الفيديو ده يعني بصور معاكم وبتغدى وكده، وبعد كده بديكوا رأيي يعني. مش بديكوا رأيي كده من غير ما اكل ولا كده، لا، ببقى واكله بعد كده بعمل معاكم بمنتج لكم الفيديو عشان انزله. بصي ما شاء الله بجد كانت حلوه قوي. انا هنا بقى بصي حطيت البطاطس بقى يعني خليت الصلصه تغطيها وخلاص، مش لازم يعني ارصها اهو، لان هي اصلا مش كتير. انا بس بحط البطاطس دي عشان خاطر مهيد لو هياكل منها، ابو مهيد لو هياكل منها، بس مش اكتر. خصوصا ان ابو مهيب بيحب البطاطس تبقى مقرمشه من فوق كده يعني، فيها نسبه يعني احرقها شويه بس. فانا قلت بقى كمان انا مش هاكل بطاطس، فهعمل لهم على قدهم. بس كده خلصنا خلاص بقى. بس انا هنا تقريبا نسيت اصور لك التكايه الاخيره، اللي هو ان انا حطيت زبده على الوش وغطيت بالفويل ودخلت الفرن. هنا بقى جبت رز. انا ما بعرفش اعاير الرز قد ايه. انا بحط مثلا في الطاجن وبعد كده بظبط بقى بتاع اللبن والميه وكله. انما الطاجن ده خد مني رز قد ايه مش عارفه بصراحه. نزلت باللبن، ما بحبش يبقى كله لبن. انا هنا بصوا يا دوب غطيته لبن كده، اكمل الباقي ميه. اتفقنا. انا بحب الرز في الفخار قوي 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 بجد، بيبقى طعمه تحفه تحفه تحفه. جربوا من الفخار في طواجن اللحمه، في الرز المعمر، في حاجات كتير قوي هيعجبكم. انا كان عندي كتير بس للاسف مهيد ابني كسر كله كله، فهجيب تاني. انا تقريبا ما عنديش الا ده والبتاع والتاني بتاع الصغير خالص اللي هو بتاع الرز بلبن. انا هنا يعتبر نزلت بكوبايتين 2 ميه بس. هنقلب بقى، نظبط الملح بتاعنا. انا طبعا ما ببص شعرة السكر دي في قلبي، لازم احط شعرة سكر، مش عارفة ليه، بس هو يعني فضول فيا ان انا لازم احس بمزازة حلوة في الاكل. ناقص الرز هحط له، الرز البشعرية احط له سكر، والله من اللي انا بعمله في نفسي ده. يلا بقى كده. انا هنا شكيت ان هو في حاجة مفتوحة فيه، بس هو كان حاجة بسيطة مش هتأذيني في حاجة يعني. انا قلت خلاص انا مش هقلب بقى في حتة تانية وارجع اعيد تاني، لا هكمل معاكم وبعد كده نبقى خلاص بقى وكده مش عارفه استخدمه تاني، او لو هستخدمه تاني في حاجات ما يكونش فيها سوائل بس. انا حطيت الملح وقلبت. عايزه اقول لكم بقى على حاجه. انا طبعا عندي فضول ان انا ادوق، ما بحبش احط كده وخلاص. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. بصي حطيت صينيه تحته، وجبت بقى كان عندي قشطه في الفريزر، طلعتها تفك، وهاخد بقى معلقتين قشطه كبار كده. تمام. انا بحط القشطه والزبده في الاخر، بس انا قلت لا يعني احط معلقتين والباقي اكمله بعد ما يتشرب. زي ما انت شايفه انا بحب القشطه كتير فيه، والزبده بحب يبقى الاقدام بتاعته كتير، والزبده والحاجات دي تبقى كتير فيه. خلاص حطيت بقى شريحتين 2 صغيرين كده زبده، دخلته الفرن اهو زي ما انتوا شايفين وشه بدأ يتعمل. اول ما يتشرب من اللبن احطه وخلاص اخلصه احط له تاني. بصوا المنظر ما شاء الله ما شاء الله بجد تحفه. انا بعشق الرز المعمر كده، بعشقه.
في ناس بتعمله معسل، بس انا ماليش في الكلام ده. انا رز المعمر يبقى رز اللي احنا بناكله جنب الاكل. وانا هنا بقى ممكن ياكلوه جنبه، يعني في المكان اللي انا متجوزه فيه. انا بسمع ان في ناس بتاكل جنبه بيض وبطاطس، وجربت عملته كده كام مره لجوزي، فالموضوع عجبني فقلت اغير بقى. حطيت بقى ايه، كام حته زبده كده على الوش تسيح. طبعا هو كان استوى، ما كانش في اي حاجه خلاص. بس انا ايه، لازم اعمل التكايه دي، وهوريكم حالا الرز طالع عامل ازاي. من الاخر الرز تحفه تحفه، ما شاء الله ما شاء الله بجد. نزلت بقى بالايه، بالقشطه كده على الوش، هي اصلا هتسيح. الله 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 الله. بصوا انا بقى بغزغز كده عشان ده كله ينزل في الرز. لقيت بقى المعلقه سخنه مش عارفه امسكها. خلاص كفايه بقى، قولولي كفايه، قوليلي كفايه اللي انتي بتعطيه ده، قوليلي كفايه. بس اعمل ايه، بحب الوش بتاعه موت، فلازم اوضبه كده. ابو مهيد بصوا ممكن ياكل الوش وما ياكلش الرز اللي تحت، عامل يعني انا وهو زي بعض. ومهيد ابننا شكله هيطلع زينا، حتى في الاكل وفي كل حاجه. بصوا زودت، افورت انا في الموضوع ده، افورت قوي. بصوا هنا خلاص شلت ورقه الفويل من على الفراخ. طبعا عشان تاخد سوا لازم ورقه الفويل دي. حملتها ايه بقى، رفعتها فوق، نشفت، طلعتها. بصوا المنظر، بصوا الجمال، بصوا الرز بقى وحلاوته. يا بجد بجد تحفة. اوريكم حالا وشه عامل ازاي، حاجة تانية في حتة تانية وتالتة ورابعة وخمسة. بجد كان حلو. يلا اشوف وشكم على خير، متنسوش اللايك بتاعكم الحلو. وانا هنا كنت بوريكم انا بعمله ازاي الرز المعمر. بصوا انا هنا حبيت اوريكم، بصوا مفلفل والله مفلفل، بصوا ما شاء الله ما شاء الله بجد. خلاص خلصنا منه بقى، الفراخ زي الفل، الدنيا تمام. خلاص عادي، ممكن في ناس بتعمل جنبه يعني انا شفت، بس احنا ما بنعملش الكلام ده. في ناس بتعمل جنبه سلطة، بس ما لهاش لازمة والله، ما ليها لازمة. رز المعمر والبطاطس والفراخ بيدوا طعم في حتة تانية خالص، تانية وتالتة وعشرة. بصي بصي الجمال، بصي الفراخ استوت ازاي والرز استوى. باي.